بسم الله الرحمن الرحيم. إن فيروس كورونا قد أصيب به الصين أولا، وإذا مرضت فهو يشفين، ثم عم هذا المرض في دول العالم أكثر من 120. وإن هذا المرض جعله الأطباء من الأمراض المعدية الوبائية، وفيه قد وردت إلينا أسئلة، منها مسألة العقيدة فيه، فإن المرض والشفاء من الله تعالى، هذا عقيدة المؤمن المسلم. ويقول سبحانه وتعالى: وإذا مرضت فهو يشفين، فالشفاء من الله تعالى، والمرض والابتلاء منه عز وجل. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة. فإن الأمراض المعدية من حقيقتها لا تعدي إلا بإذن الله، ومع ذلك نعالج ونتعامل بأسباب الوقائية والحذر من الأمراض الوبائية من السنة النبوية، كما يشير النبي صلى الله عليه وسلم إلى المجذوم والفرار منه. وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم بأقوال نقرأها: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. هذه الكلمة الأخيرة البليغة الجامعة لجميع الأمراض الناشئة إلى يوم القيامة من سيء الأسقام، فداه أبي وأمي صلى الله عليه وسلم. ومن المسائل: هل تغسل وتدفن وتكفن الأموات الميتون المصابون بفيروس كورونا؟ فمن المعلوم من مسؤوليات المسلم وفرائضه كفاية أن يكفن ويغسل ويصلي على موتاهم. وإذا استعذر الأمر في بلد غير مسلمة، فهل يجوز جثمان الميت المصاب بفيروس كورونا الحرق بالنار؟ فيقول فيه الفقهاء من بلاد، وخاصة هيئة كبار العلماء بالجامع أزهر الشريف، قال بعضهم وسمحوا بالتحريق الجثمان إذا تعذر الأمر، ولكن الفقهاء والعلماء الكبار الآخرون يقولون لا يجوز التحريق، بل الدفن لازم. ولكن إذا كان الدولة المسلمة فهناك أمر واضح: كفن التدفين والتكفين وصلاة الجنازة على الأموات المصابين بفيروس كورونا. وبعد ذلك من أسباب الوقاية، فالآن نرى نصوص الفقهاء من الأمصار والأعصار في البلاد قديما ما أجاز فقيه لإيقاف المساجد
للصلوات الخمسة الفريضة، أن المساجد ملجأ ومأوى للمؤمن يأوي إليه في المصائب، فإيقافها وإغلاق أبوابها للجمعة والجماعة ما أجاز فقيه واحد من الفقهاء الأمصار في الأعصار. ونظرا الصلاة في الرحال، صلوا في الرحال، إذا ابتلت النعال فالصلاة في الرحال. هذه أقوال للرخصة للأفراد شخصيا لا جماعيا. تقيم الجماعات والجمعة في المساجد. وهكذا من أسباب الوقاية كلما يشير إليه الأطباء الإخصائيون فنأخذ ونقوم بها. وأخيرا نرجع إلى الله، لابد من استغفار وتوبة ورجوع إلى الله، لأن أسباب الأمراض من أسباب الأمراض المعاصي، الآثام والكفر والجحد بنعم الله تعالى وقدرته. فلا بد أن ندعو العالم إلى توحيد الله وإلى كلمة الله العليا. ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونعوذ من أمراض خبيثة، ونسأل الله العافية لنا وللمسلمين وللعالم كله. محمد أرشد الفاروقي، رئيس قسم الإفتاء بالجوال، ديوبند، الهند.